ومرحبا، السلام عليكم، كيفكم؟ شو الاخبار؟ سرجي في فيديو جديد. بعرف يا جماعة تاخرت الغيبة عليكم كثير كثير كثير، ولكن بسبب السفر، لانه حاليا انا مثل ما شفتوا اللي بتابعنا على الانستغرام، الانستغرام تبعي رح تلاقوه بصندوق الوصف o.zuz. مثل ما شفتوا على الانستغرام اني وصلت انا على تركيا، انا حاليا في تركيا. فوصلنا على تركيا الحمد لله بخير وسلامه. دغري العالم صارت تبعت لي انتبه في كورونا في كذا، طبعا حتى باوروبا كان في نفس الشيء. تمام، على كل حال يا جماعة عملت كمان قناة ثانية رح تكون بصندوق الوصف تحت، اذا بدكم روحوا اشتركوا فيها، فعلوا جرس التنبيهات، بتمنى الكل يروح يشترك فيها. القناة الثانية رح تكون فيها فلوجات، مقاطع ال YouTuber رح شوفهم، ممكن نصور مع بعض اشياء غير reaction يعني. تمام، الفيديو اليوم يا جماعة رح يكون على كل حال من منتصر من العراق. منتصر من العراق بيقول مرحبا ساري، جبت لك اليوم مقاطع مضحكة جدا، بتمنى تاخذهم مني، تعطيني ردة فعلك عليهم، صدقني المقاطع جدا جميلة ويا ريت تنزل عندك بالقناة. تحياتنا لك، تحياتنا لاهل العراق جميعا، الله يحمينا جميعا والله يحميكم من الكورونا. وغير هيك بدنا نعايد على الامهات جميعا بعيد الام، صح اني انا يمكن متاخر شوي، ولكن من حقكم علي اني اعيد امهاتكم. وبسم الله الرحمن الرحيم يا جماعة، قبل ما نبلش هذا الفيديو لا تنسوا تحطوا like، اشتركوا في القناة، فعلوا جرس التنبيهات، وبسم الله استمتعوا. okay يا جماعة، عندنا عده مقاطع، خلينا نشوف المقطع الاول. والله غريب، خير مين مزعله؟ مين مزعله؟ دائما بيطلع بالمقاطع بيعمل لك هيك هيك هيك، وبيفرم بندورة وبيحشي رز في بطن الكلب وبيشوي مدري شو بيحشي. بس هالمرة ليه زعلان؟ خلينا نعيده، طلع عليه. بس ما حبيته هو مكشر، شوف. احرق حريشك، ليه زعلان؟ معقول شي طبخة ما زبطت معه يعني؟ معقول ما عرف يلف يبرق مثلا؟ okay خلينا نشوف اللي بعده. okay تعال هون وقف، تعال وائل، شو قال لك يورجو؟ ابو تيف. أوب. قلت له ولا ما قلت له؟ ليه قلت له؟ أنا مش مفهمتك، هذا الحكي ما بنقوله بالمدرسة. يورجو، يورجو، سؤالي واضح، أنا مش قايلت لك هذا الحكي ممنوع بالمدرسة؟ أنت بلا مربى شي لحتى تحكي هذا. لكن بلا مربى أنت يا يورجو حبيبي. ليش تدفش رفقاتك بالراب بكرشك ببطنك؟ ليه؟ يا جماعة سمعتوا لي؟ سمعتوا لي بالمدارس شو يا القصة وما فيها الخلاف يعني اللي صاير بالمدرسة بصراحة. يعني يورجو عم بيقول له لهذا الولد، عم بيقول له ابو طيز بصراحة، يعني عرفت شلون؟ وغير هيك يا جماعة هذا يورجو انا ما بعرف، عم شك انه قليل بلا مربى بصراحة، لانه يورجو شو عم يعمل؟ قال عم يدفش الطلاب بكرشه. okay خلينا نشوف المقطع اللي بعده. هذا حريشك يا يورجو. بعدين مين سماك يورجو لك حبيبي؟ قلة ما ضل اسماء في الدنيا معلم، ما ضل غير اسم يورجو، شو هالاسم هذا يحرق حريشك. يلا خلينا نشوف اللي بعده. بطاطا المقلية. أيوة. ممكن ناكلها بالشوكة والسكينة، وممكن كتير ناكلها بالإيد طبعا. ولما نقول إيد مش يعني إيد بالأصابع، مش يعني كل الأصابع. أيوة. باثنين أو ثلاثة عم تعلمنا شلون ناكل بطاطا. وباكل مش 5 6 سوا، باكل وحدة ورا وحدة، وبالآخر بمسح الأصابع. مش هيك أبدا، هيك. لا غلط هذا لا لا لا. okay يا جماعة هذا الحكي انا بالنسبة لي كله غلط، يعني عينك تشوفيني وانا عم باكل بطاطا، العمى اذا بتشوفني هي شو بتعملي؟ انا بالنسبة لي يا جماعة صدقا البطاطا ما بتهنى فيها بالشوكة، لازم اصابيعي هيك اغطس. غير هيك يا جماعة بحط جنب البطاطا، ما بحب اخلط بصراحة الكاتشب والمايونيز مع البطاطا، بحط صحن كاتشب صحن مايونيز، وباخذ البطاطا بخمس اصابع يا جماعة، بلت لك اياها هيك بالكاتشب، بعدين بمرقها هيك تمريقه على المايونيز، بعدين هيك وبس خلص يا جماعة ببلش بمصمص اصابيعي بصراحة. بس هلا مو صاير كورونا ما كورونا، بطلنا هالعاده مؤقتا فقط يعني، ولكن رح نرجع لها اذا الله. خلينا نشوف المقطع اللي بعده. okay عنا عرس. okay عرس. نحيي عبد الكريم بحوش يا عمو، تحية عانق نجوم السحاب يا عمي. الله عليك فايلو انتبهت لي حجي والله ولا همه، واخذ له سحبة سيجارة على سحبة البنطلون. Okay، بهالمناسبة الحلوة يا جماعة بنحب نحيي او نبارك عفوا للعريس عبد الكريم بخوش، يمكن ما بعرف شو، بس بنحب نبارك له. okay خلينا نشوف المقطع اللي بعده. وبعرف انه انا مش الك. ما في انه بحبك وبعرف مش الي. بحبك وبعرف انه مش الك. ما في انه. غنية. بحبك وبعرف انه مش الك. ما في انه. بحبك وبعرف مش الك. مش الي الي الي. بحبك وبعرف انه مش الك. ما في انه، ما في انه، ما في انه. ايه ما في انه لانه. بحبك وبعرف انه انت مصمم الا بحبك وانه انت مش الي. بحبك وبعرف انه مش الك. مو مش الك. بحبك وبعرف انه انا مش الك. انه انا بحبك وبعرف مش الي. بحبك وبعرف انه مش الك. ما في انه، ما في انه. ليه عم تضرب يا زلمه؟ لا لانك غبي. بحبك وبعرف مش الي. بحبك وبعرف انه مش الي. ما في انه. بس تقولها مظبوط بضربك فيها. بحبك وبعرف انه مش اعطاها باحساس هيك انه بحبك يا بنت الحلال. انه ما في انه. okay خلينا نشوف المقطع اللي بعده. okay خلينا نشوف هاي بنت بغابة. يا لطيف يا جماعة، شو هالفار هاد؟ عم شو هال؟ تقول كمشة حمامة. مو فار ولا انا هيك حاسس؟ دقيقة خليني اعيده، خليني اعيده اتاكد انا. طلع انه انا بدي اصطاده. ليك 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 من طلعته من الزبل والنشح، ليك كمشته من دنبه كمان. لك يا جماعة والله فار، مو تحكي لعبة، هاد فار، هذا فار مو فار، هذا شو جردون هاد؟ وين اختي؟ اتركيه يعيش بهالادغال يا اختي. هاي like، حطوا like على الفيديو كمان. okay خلينا نشوف المقطع اللي بعده. okay okay عندنا خفاء يا جماعة، هذا رعب العالم. اوه شوف الحركة، شفت اللي شلون بيطير مي؟ شفت شفت لحظة لحظة لحظة، ما بعرف انتوا انتبهتوا لي عليه ولا ما انتبهتوا لي؟ بعد ما هيك عمل هيك قلب هيك عمل لك هيك كورونا كورونا كورونا، رش رشك الكورونا، انتبهت عمل ظهره هيك، عمل هيك هيك عم بتبطمط معلم. خلينا نعيده. شوف شوف طلع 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 عليه، شوف لي شوف لي هذا الكبير، هذا المعلم، هذا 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 طلع طلع اخ الحريق عم برشرش حبك يا جميل. طلع شفته بعدين عمل لها هيك هيك، حرك انه نفضه، مو احيانا بيضل نقاط ايه هيك، عرفت شلون؟ هيك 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 اوه عمل هيك اوه إيه، أوه انه انا هلا ريحت، عرفت شلون؟ لا يخرب بيته هذا خفاش. طيب خلينا نشوف اللي بعده. okay يلا ريما يلا لك يلا عم بصور. ها في واحد عم يعزف بالشارع وفي اب او حدا اخوه او ما بعرف في اب، لانه ريما يلا انه شاركي بال okay ريما شارك. يا لطيف شو هاد يا ريما؟ العمى يا ريما، شو الموهبة اللي عند ريما يا جماعة؟ يا لطيف ريما، ريما لا لك ريما بينت المواهب كلها. لا ريما لك العازف يخرب بيته عم يطلع على ريما، شفتها عم يعزف هيك بس عينه على ريما انه يا لطيف ريما. okay خلينا نشوف اللي بعده. okay خلينا نشوف هذا. okay عنا زلمه، عنا مرة عفوا عم عنا شو هذا اللي عم يرقص؟ شو هاد يا جماعة؟ شو جنسه؟ شو هذا؟ لا زلمة ولا مرة، لكورونا، هذا الكورونا شخصيا يا جماعة، يخرب بيته. طلع شو عم يتكورن؟ عم يتكورن يا جماعة. لك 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 لك. هذا هو الكورونا. اقتلوه قبل ان يتكاثر. هذا هو. okay خلينا نشوف اللي بعده. اعوذ بالله. طيب क्या होंगे हम खराब। زمانة خراب هي. شو هاد؟ لحظة لحظة، أنا سمعت غلط ولا شو عم يغني هاد؟ دقيقة هنا. क्या होंगे हम खराब، زمانة خراب. لحظة لحظة، شوف، شفتها شفتها شفت، شوف هي، حلفتك شفت، ركزوا لي على هي المرة، شفتها المرة اللي قاعدة بين الاثنين الختارة لما قال هو زمان، هي شلون عملت الختيار؟ عملت هيك انه ايه والله الطرب الاصيل، انه ايه والله الزمن اللي صرنا فيه الزبل، مو بس طلع طلع، انتبه لي عليها، شوف شوف، خلينا نعيد، شوف انتبه على المرأة. هم خراب زمانة خراب. عمل له هيك انه ايه صدقت يا معلم. okay هاي شو اللي بعده. طيب okay نشوف. اعوذ بالله من غضب الله على هالمناظر. هدول بذكروني بمقطع عملته من قبل، نفس هيك العالم هي غريبين يا لطيف. هدول في كم واحد عادي، بس في عالم غريبة. ليك هاد، ليك نظاراته يخرب بيته اكبر من وشه. ليك هاد انت، ليك الزير سالم علي حلال، مفكر حاله هذا الزير سالم. وين حصانك يا اخي؟ وين حصانك؟ وين هدول يا جماعة؟ وين هدول؟ هذا الشيء غريب والله العظيم، شيء غريب. بتحس حالك فايت على حفلة مهسترين. okay خلينا نشوف المقطع اللي بعده. شفتوا لي الزير سالم؟ ما شاء الله عليك يا زير. طيب خلينا نشوف الزير 2020 هذا. okay خلينا نشوف المقطع اللي بعده. تفضل. طلعت شيء؟ هذا يمكن في ناس ما فهمت في ناس يمكن تقول لك انه ما فهمت انا. هذا فيديو معلم، هذا الانسان الغريب يا جماعه منزله على التيك توك، هو عم يتحمم، يعني هو شارح زلمه عم يتحمم عادي، عرفت شلون؟ بس هو منزله من مبدا، يعني من مبدا انه البنات تشوفوا انه انا حلو، يعني عرفت شو؟ ما بعرف اذا انتبهت لي حركه الكماشه هي وهيك الصلاة هاي حركتي، انه انا يعني ان شاء الله بس اتجوزك بصلعتي بدي اعضك، بدي انطحك بصلعتي. شوفها متاكد منه. طلع شوف، طلع لا انه انا كماشه، انا هيك، انا بعض، انا عرفت بسوي شغلات ثانيه لسه بعدين. okay يا جماعه انتهى المقاطع. ولان بيكون انتهى الفيديو اليوم. بركوا حبيتوا هذا الفيديو، انبسطتوا واستمتعتوا فيه. اذا عجبك المقطع لا تنسى تحط like، تشارك الفيديو بكل مكان، ولا تنسوا يا جماعه كمان تشتركوا بالقناه الجديده. القناه الجديده رح تكون تحت في صندوق الوصف، الكل يروح يشترك فيها، يفعل جرس التنبيهات، رح ينزل لكم فيها مثل ما قلت لكم مقاطع غريبه. على كل حال يعني شيء غير ال reaction. على كل حال رح تروحوا هلا على هذيك القناه، تشوفوا الفيديو هنيك وتتابعوه، رح تفهموا شو رح يكون محتوى القناه الجديده. تحياتي لكم، كان معكم ساري جاد، رابط القناه بصندوق الوصف بالتعليق الاول المثبت، الكل يروح يشترك فيها. رح اشوفكم هلا هنيك. تحياتي لكم، كان معكم ساري جاد، بشوفكم بكره فيديو جديد. بعرف اني عم بقطع عليكم، بس هلا ما عاد اقطع عليكم باذن الله. كل يوم رح تشوفوا فيديو جديد. السلام عليكم.